Je pense que غادي يدوز في القناة الثانية في رمضان، ودابا راه كيدوز احلى البنات ولكن في شاهد وفي MBC. نجاح احلام بنات، رغم ان الجمهور كان متابع الكواليس وداكشي اللي كان واقع ما وراء انا الكواليس. قلتها وسبق لي قلتها في بزاف ديال les interviews ان النجاح ديال شي عمل او حنا كيفاش حاولنا باش العمل ينجح والجمهور يدخل القلوب ديالو، parce qu'on fait beaucoup de travail، نخدموا على الشخصيات ديالنا، بزاف ديال السيناريو زوين، كيفاش مكتوب سيناريو، قصة مزيانه، الممثلين يحاولوا يديروا الجهد ديالهم وكما عطيناكم. نتمنى الخير لكل واحد. شكرا، كلمة اخيره. غادي la procédure مع المحامي ان شاء الله، حنايا غادي قدام ان شاء الله، نتمنى الخير. كلمة للجمهور كريم. كنقول لهم شكرا لكم بزاف على الصدق ديالكم الدائم، على الحب ديالكم، على التتبع ديالكم بزاف ديال الاعمال ديالنا. بكم باش كنجحوا وبكم باش كنطوروا. Voilà.